كي جينا هنا على حاجة اخرى. جينا هنا شوية صعيبه. والله. ماشي كيما من كنا. ناحيته. ماشي كيما جينا كيما كنا ناويينها في البلاد، تشوف التيك توك، خوتك في باري، خوتك منا في شونزيليزي يلبسوا، بصح كي تجي هنايا شو كاين اللي تكري، كاين اللي تخدم، ماشي سهل اخويا العزيز، هنا اللي تكافح. شغل مور اللبسه اللي تشوفها وتصاور ولا هذيك l'image، هاي كاين حكاية موراها. كاين حكاية موراها. ما تشوفش خوتك هنا في la Tour Eiffel تصوري شونزيليزي، سقسيه وين راه بايت، سقسيه لا راه متعشي لا راه فاطر. خاش هذه التصويره غير فوتو، قادر صاحبك يبارطاجي لك، تضرب story شباب، بصح شوف لا كرشه راهي شبعانه ولا قشه راه دافي. هذه هي اخويا. خويا عبد الصمد، انت عندك métier ولا ما عندك؟ انا كان عندي métier في البلاد، plombier. نخدم plombier في البلاد وعندي ديبلوم في البلاد. ايوا وجينا هنايا، ما pour le moment كيما انا حوس على plombier مازال ما لقيتش هنا في فرنسا، شارشيت مازال ما لقيتش plombier، بصح كون نلقى زعما نلقى في خدمتي مليحه. انت لو كان تلقى plombier تقدر؟ لو كان نلقى plombier نخدم، كيما قال لك حرفتك، انا راني موالف حرفتي ونعرف بزاف صوالح فيها، ما marché فيه تعب شوية عليها، كون نصيب انا حرفتي مليحه. صح، خوتنا الناس باري اللي راهم هنايا، نحط لكم تاني دوك نطاقي لكم ال compte تاع خونا عبد الصامد. كاش واحد plombier هكذا خصو هكذا، لو كان في l'apprentissage ولا هاولي كي contacter خونا عبد الصامد، او انسان وليد فاميليا خدام في ال marché، يعني حلال، يزيد تاني يديفلوبا في la plomberie ديالو هكذا.